السلام عليكم. معكم استاذ منير شبوه استاذ اللغه الفرنسيه، واليوم راح نشوفوا درس مهم جدا في البكالوريا يخص جميع الشعب اللي هو لا كونسيكونس. شفنا لا فيديو اللي فاتت لا كوز، اليوم نشوفوا لا كونسيكونس، وكاينه علاقه وطيده بيناتهم هاد لا كوز ولا كونسيكونس، واحد ما يمشي من غير الاخر. الوغ لا كونسيكونس هي النتيجه. الوغ وشنو هي لا كونسيكونس؟ واش معناتها لا كونسيكونس هذه؟ لا كونسيكونس سي لو ريزولتا دون كوز. لا كونسيكونس هي نتيجه سبب، معناتها كان كاين سبب باش استخلصنا نتيجه. هكذا ليكيب ركزوا مليح معايا. دونك نزيد نبين لكم لا ريلاسيون اللي بيناتهم، العلاقه اللي راهي بين لا كوز و لا كونسيكونس، صح؟ الوغ شوفوا معايا ليكزومبل. il fait très chaud، راهي بزاف سخانه. دونك اذا je vais à la plage. دونك اذا نروح لا بلاج. دونك il fait très chaud هو السبب، هي لا كوز. je vais à la plage هي النتيجه. لو كان ما كانش سخانه ما نروحش لا بلاج. دونك السبب هو لا شالور، سخانه اللي خلاتني نروح لا بلاج. كيفاش عرفت بليك هنايا راني جو سوي اون تران ديكسبريمي لا كونسيكونس؟ قدرت نعرف بواش بلو مو دونك. قدرت نعرف دونك هو اللي خلاني نعرف، هو اللي خلاني نتاكد بلي راني نحكي على لا كونسيكونس، صح؟ هاد لا فراز elle exprime لا كونسيكونس، هاد لا فراز elle exprime لا كونسيكونس. كيفاش دوكا نقدر نقلبها تولي كوز؟ وهذا السؤال يقدر يكون في البكالوريا، يعطي لك اون فراز كي اكسبريم لا كونسيكونس، يقول لك حولها لا كوز. هي سهله بزاف ليكيب. راه واش نديرو؟ شوفوا مليح معايا، لا ميم فراز راح نقلبها تولي عندي اون كوز. جو في ا لا بلاج، هذه هي النتيجه. في الاخر، من الاخر وين نروح لا بلاج، نتيجه. جو في ا لا بلاج باسكو، لانه parce qu'il fait très chaud. بسبب وشنو؟ بسبب الحراره. دونك واش صرا لهنايا؟ قلبت لا كونسيكونس رجعتها في اول الجمله، لا كوز رجعتها في اخر الجمله، وحطيت بيناتهم ان مو كي اكسبريم لا كوز باسكو. هكذا اللي بلاش فيك درنا في الفيديو اللي فات الكلمات اللي تخلينا نعرفوا باللي لا فراز هذه elle exprime تشير الى السبب، لا كوز. هكذا اللي كي دونك رانا نشوفوا بلي هنا العلاقه بيناتهم راهي وطيده جدا. دونك نقول on ne peut pas parler de conséquences sans cause. ما نقدروش نحكيو على كونسيكونس اذا ما كانش عندي اون كوز، اذا ما كانش عندي سبب. دونك لا كوز ولا كونسيكونس هكذا يمشوا كيف صح. نشوفوا دوكا وشنو هما الكلمات اللي نستعملوهم pour exprimer la conséquence. حنا هذا واش يهمنا دوكا، رانا نديرو في الدرس على لا كونسيكونس. هنايا عندي دونك اذا دونك وشنو هما الكلمات الاخرين qui me permettent d'exprimer la conséquence. السؤال واش راح يكون في البكالوريا؟ يقول لك quel est le rapport logique exprimé dans cette phrase، وشنو هي العلاقه المنطقيه اللي رانا نعبروا عليها في هذه الجمله. انا نقول بلي سي لا كونسيكونس. علاش نقول بلي سي لا كونسيكونس؟ لخاطر عندي لهنايا دونك هذا دار لا كونسيكونس. حتى لو كان ما يقدرش يكون عندي دونك، ويقدر ما يكونش عندي دونك، تكون العلاقه ولا يكونوا هاد الزوج جمل هادو مربوطين بواش اون فيرغول. اذا كانوا مربوطين اون فيرغول انا نفهم وحدي لوجيكمون منطقيا، نفهم بلي هذا هو السبب، il fait chaud سبب، je vais à la plage هي النتيجه. خلاص نقدر نقول il fait très chaud فيرغول je vais à la plage بلا ما ندير دونك. لهنايا اتونسيون حذاريه، يقدر يكون سؤال هذا بلا لارتيكولاتور، بلا دونك، بلا لو مو كي اكسبريم لا كونسيكونس. الوغ واش نقدر نحط في بلاص دونك لو كان يطيح السؤال يقول لك كال لي لو رابور لوجيك، نجاوب بلي سي لا كونسيكونس. هكذا ليكيب. بعد يقول لك remplace le mot souligné هذا par un autre mot bien un autre articulateur de même sens. alors في بلاص دونك واش نقدر نحط سي pourquoi. سي pourquoi هذه واش معناتها؟ ذلك هو السبب.
ذلك هو السبب. واش نقدر نحط ثاني في بلاصه دونك ولا في بلاصه سي بوركوا؟ نقدر نحط الوغ معناتها اذا ثاني. واش نقدر نحط ثاني في بلاصه دونك؟ نقدر نحط انسي. انسي واش معناتها بالتالي. واش نقدر نحط ثاني في بلاصه دونك؟ نقدر نحط في بلاصه دونك باغ كونسيكون. بلا ما يتغير المعنى، معناتها نحط هادو حاجه ما تبدل كيف باغ كونسيكون معناتها بالتالي. واش نقدر نحط في بلاصه دونك؟ نقدر نحط دوكو. واش معناتها دوكو معناتها اذا. راكم تشوفوا هنايا كلمات هادو كي شغل راكم تحطوا كي شغل يرومبلاسيو دونك، ماشي كي شغل يرومبلاسيو دونك كي نحطوهم هادو سي بوركوا الوغ انسي باغ كونسيكون دوكو نحطوهم في بلاصه دونك المعنى ما يتغيرش كاع، ما يتغير في والو، ما يتغير في والو. الوغ عندنا ثاني نقدروا نستعملوا مجموعات اخرى. دونك هادو اكتبوهم سيل بلي ماركيهم عندكم، شوفوا نتوما كيفاش تشفاو عليهم، ديروا كابتور ديكرون كيما تحبوا. عندنا مجموعه واحده اخرى ثاني من الكلمات نقدروا نحطوهم في بلاصه دونك. الوغ عندي ثاني بدلوا اللون، عندي سي بيان كو. الوغ سي بيان كو واش معناتها؟ لدرجة. عندي ثاني او بوان كو. كيف او بوان كو معناتها الى درجة انه. عندي ثاني حاجه واحده اخرى نديرو اتال بوان كو معناتها لدرجة انه لدرجة انه. دونك شفاو عليهم. دونك امريكا si bien que, au point que, à tel point que. عندكم ثاني de sorte que. عندكم ثاني de manière que. Donc il fait très chaud, si bien que je vais à la plage. Il fait très chaud au point que je vais à la plage. De sorte que, de manière que, معناتها بحيث. دونك كي نستعمل هادو ثاني كيف نحطهم في بلاصه دونك لا ريبونس تاعي راهي صحيحه. دونك هنا راح نجيب العلامه كامله. ديروا عليهم كابتور ديكرون، اكتبوهم، شوفوا نتوما واش خرج عليكم. نشوفوا مجموعه واحده اخرى ثاني نقدروا نستعملوها مع في بلاصه دونك. وهنا يقدر يتبدل، ما يتبدلش المعنى تاع لافراز، مي الصيغه تاع لافراز كيفاش نكتبوا لافراز يتغير. باغ اكزومبل كي ندير نحطو نخدمو تالمون كو. الوغ تالمون كو هادي ثاني تعبر على لا كونسيكونس لدرجه ان. الوغ كيفاش ندير لافراز؟ باش نديرها il fait très chaud tellement que je vais à la plage. non واش ندير هنايا il fait. شوف فاش نحول الجمله تاعي. il fait tellement voile rouge. il fait tellement très chaud. il fait tellement très chaud que je vais à la. donc هكذا الاستعمال تاع tellement que je vais à la plage. نشوفوا ثاني كلمات واحده اخرى نحطوهم في بلاصه دونك، وحدالي بعض التغييرات اللي لازم يكون. الوغ كي يكون عندكم trop ولا peu que
يكون عندكم assez que يكون عندكم suffisamment que حذلك يكون عندكم هذا trop peu que assez que suffisamment que alors trop واش معناتها trop اكثر من اللازم اكثر من اللازم assez suffisamment معناتها يكفي هكذا دونك كي نستعمل هادو لازم يكون موراهم لو سبجونتيف لازم نديرو موراهم عفوا لو سبجونتيف لازم نحطو موراهم لو سبجونتيف وشوفوا كيفاش نغير لا فراز المعنى يقعد هو هادو يزيكسبريم ثاني يزيكسبريم لا كونسيكونس وشنو كنحطوهم في لا فراز ماشي كيما طون الوغ نحكمو باغ اكزومبل اسي ولا ترو ونبداو لا فراز ديالنا دونك نقولو il fait trop chaud il fait trop chaud il fait trop chaud. Maintenant, on a trop très chaud. Attention, il fait trop chaud. Il fait trop chaud. Pardon, ici que. Pour que. C'est pour rien. Pour que. Pour que. Pour que. Pour que. C'est pour rien. Donc, trop ou la peu pour que, assez pour que, suffisamment pour que, plus le subjonctif. Là, c'est mieux qu'on a le subjonctif. Donc, il fait trop chaud pour que. وهنا لازم لو فيرب تاع الجمله اللي اكسبريم لا كونسيكونس لازم يكون في السبجونتيف. alors هنا هذا je vais c'est le verbe aller. Le verbe aller au subjonctif مع وشنو هنا عندي je نخلي je il fait trop chaud pour que je aller subjonctif مع je يولي aille نحيو le نديرو l'apostrophe pour que j'aille à la plage. Voilà, avec هنايا عندي le subjonctif. Alors, il fait trop chaud pour que j'aille à la plage. D'accord? Il fait trop chaud pour que j'aille à la plage. Ou là, il fait, il fait trop froid pour que j'aille à la plage. Ouais. Il fait trop froid. Il fait trop froid. راهو بزاف البرد باش نروح pour que j'aille à la plage. Donc هنا لازم يكون عندي le subjonctif يكون عندكم pour trop pour que ou la assez pour que ou la suffisamment pour que. هنايا il fait assez chaud pour que j'aille à la plage. هنا نديرو assez وكنحبو نقولو chaud. C'est clair? Donc هذا هو هذه هي لا كونسيكونس ان شاء الله تكونوا فهمتوها. بون بور لي مو هادو اللي نستعملوهم في لا كونسيكونس كاينين بزاف ليكيب انا درت لكم اللي نستعملوهم بالبزاف. تقدروا تلقاو سور انترنت روحوا جوجل تلقاوهم ولا تلقاو في اليوتيوب ولا تلقاو لي مو كي اكسبريم لا كونسيكونس هكذا ليكيب. دونك رانا كملنا مع الدرس تاع لا كونسيكونس.
ان شاء الله يكون عجبكم. تحبوا ديروا جيم ديروا جيم، تحبوا بارطاجيو باش تعمل فائده، تحب دير ابوني دير ابوني، تحب ما ديرش ما ديرش، ما يهمش. ليسونسيال ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو هذه، يكون عجبكم الدرس. الى عندكم اسئله في لي كومونتير طرحوا لنا الاسئله ديالكم، عطونا اقتراحات ديالكم. هكذا ليكيب وان شاء الله راح نكملوا جميع الدروس باذن الله، خاصه اللي راهم يطرحوا الاسئله في لي كومونتير، اسكو راح كملنا ووقتاش راح دير لنا وكيفاش نكمل لكم جميع الدروس ان شاء الله. وراح ندير لكم دي سوجي وندير لكم كلش ان شاء الله. دونك ما تقلقوش، رانا نسيو كل يوم ندير لكم اون فيديو ان شاء الله. ربي يوفق ودعاوي الخير. هذا ما كان. السلام عليكم، تري بيانتو ان شاء الله. حاجه واحده اخرى نسيتها، وجدوا روحكم بالكويز كي تشوفوا لا فيديو تاع لا كوز لا كونسيكونس. كي نشوف انا لي فيديو لحقوا 1000 هكذا ابوبري فيو، نبدا ندخل ندير لكم الامتحانات في الكويز. هكذا ليكيب، يعطيكم الصحه والسلام عليكم.